السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد يا شباب. اليوم عنا نعلمكم شلون تساوي حظيرة الحيوانات أو بيت للحيوانات. هيك طبعا عنا هاد خشب. طبعا أنا أسوي حظيرة حيوانات من اختراعي طبعا. يعني هلا أول مرة أنزل هذا الفيديو، أول مرة أصنع حظيرة حيوانات. طبعا كبروش. طبعا شوف هاد الشباب، هاد الوحش نحطه بحظيرة كاملة لحاله، نبطل ياكلنا حيواناتنا بقتلن. حيوانات الأليفة لحال، حيوانات الضارة لحال. مثل هاد الدبان يا شباب، دب كبير بقتلن الحيوانات الصغار. طبعا احنا منعليش قد ما بدناش عشان ما يطلعوا الحيوانات. طبعا هاد تعالوا يكفي. عشان الحيوانات ما يطلعوا. بس بعليه كله برجعلكم. طبعا انا عليته هيك يا شباب. هلا نسوي غرفة لحول هذا الحيوان اللي كان عليه الكبير. غرفة لحالة طبعا عشان ما يقتلن او نتصل معه. طبعا بكبر له اياها لانه هو كبير عشان يسع. كمان بنعليه عشان ما يطلع. بعليه وبرجع لكم يا شباب. عليته ورجعت لكم. عنا هنا نكسر هاي. هلا صار دور الحيوانات. طالع غير لون. احسن اسمع يا لا لا لا، ابغى اقتلون يا شباب. انا مبالي هذا حيوان اليف، طلع حيوان مقرف. ده قتل حيواناتي كلها. ده قتلان يا شباب، بقتلن برجع لكم. طبعا عشان رجعت لكم قتلتن. شلت الخراب. نحن ما بيقتل بعض. طيور. صار عنا حظيرة حيوانات. شوف ايش هاي، كلب. حاولت يا شباب. هلا بقى يا شباب صار دور الحيوان الكبير. بعوض يا شباب. لا كبير جدا، انا اخاف منه يا شباب. 3 حيوانات كبار. نو، الحيوان الصغير هيك. طبعا يا شباب صار عنا حظيرة حيوانات. يا شباب إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشتراك ليصلكم كل جديد. والسلام.